دكتور حبيبي، مرحبا عيوني، هلا بيك قلبي. سلام عيوني. اهلا. مثل ذاك اليوم هم يخلصون امتحان، يظلوا واقفين هنا يتناقشون، اساس خبراء ذريين. اهلا، مرحبا. هذا الخبراء ذريين، سلام. قلب اللخ صار داخلية. اي، التوصيل الصبح ما يدخل، بس ورا الظهر. لان هم ما عندهم عطله اليوم، فما يعني. اي، لازم هم يطلعوا لك من الباب مال الهندسه، من هناك يجوا، بس هو. والله شوف هذا مال يكون على باب الهندسة. خلينا ننادي بها ويشوفون. يلا نحاول. سيطرة سيطرة 3 ميل، خلينا ننادي بها. خلي ينادوني. واضح، صار جيد. ابو علي، اشكرك، بالقرب من يمي توصيل اكل.